الحاجات اللي بالزهراء. ايه. واطلبك 200,000. ها؟ اطلبك 200,000. صدق؟ والله العظيم ما ثلاجات. اخذت ثلاجه هو مني. الولد؟ اي. الله يساعدك ابن عمي، شلونك عمي؟ احنا هسه المحل عزلناه وظلت عليك 200. خاف مش تبع، لا مو. انت مو حمودي لو لا؟ اه. بس مرخص. بس مرخص الدوقه غير نحكي وياك. يا حبيبي حبيبي. هو ولا مو هو؟ هو بس يقول لي لا. سيدك. لا حبيبي، ها؟ لا تركبنا من هنا. لا اسف انا بس لا احنا جالسين لك، يعني هو لو انت لو مو انت تقول لي. انت منو؟ مو مو. انا طالب ولد حمودي. اي احنا مو حمود. مو حمودي؟ ايه. جي تعال بس اقول لك على شغله. بس باع انا هنا. وياكم قناة ضحك الشباب نسوي بيك مقلب رمضان. بس حتى ورا ما حتى ورا. بس انزل ولا؟ ولا هذا وين تعال حبيبي، بس انا خوفني بالقلب، لا تلزمني. لا عمي يلعب حديد. قلت راح يطفوا بيتي. لا صدق صدق. انت عادي؟ السلام عليكم. السلام. اخوي انا ما اطلبك فلوس. ثاني؟ اي. لا. شلون؟ انت مو حمودي؟ ايه. اه. انا ابو محل ثلاجات بزهراء مضع الكهربائي. طلبني لي؟ اي والله. انت مو جيت من المحل، انت ووالدك اتذكر. انت شارب شيء؟ لا والله العظيم انا شوف احنا محلنا عزلناه. لا إيه، انا محمد شنو؟ والله ما اتذكر اسم ابوه. انا مو جايك هيك بس. يلا اعطيني انت وصفة ابويا. ابوك مدرس اتذكر ما لا غلطان. اه. والله انا ابويا مقاول. مقاول؟ ايه. وين بيتك؟ بالهورة. انا ابو محل ثلاجات يعني والله لا متبلى عليك لا شيء، بس انا شفتك منا وعبالي انت. لا غلطان. بس شوي ما خلصت، تعال. شفت ذيك الكاميرا؟ ذيك الكاميرا؟ الله يساعدك. عليكم السلام. شلونك شفت يا ذيك الكاميرا؟ حلو؟ انا عرفته يعني مو مخلي الموبايل. هو خطا خطا مشغل قدامك، المفروض يجيك وهو مشغل. شوف الكاميرا شلون على الكاميرا، صح على الكاميرا؟ لا لا لا. البث لو لا؟ اي والله. ها؟ البث؟ لا عارف. إيه؟ اي والله. وعرفتني؟ لا. ها. ولا هاي شو؟ قول. انت مو علاوي؟ لا هيثم. ها. لا حبيبي. قول. والله انا مشتبه منك، انت لا انت. انت جاي ضايع عليه. انت قول. انا ابو ثلاجات اللي اطلبك 50,000. لا مو عارف. مليت حتى مليت 100 مرة رحت. انا هيثم مو علاوي. هاي شو؟ طلع لك جنسيتي؟ لا مو حط طلعت جنسيتك، بس انا معقول اضيع العرف؟ كيف؟ ها؟ هاي جنسيتي طلع لك؟ مو على المسألة طلع جنسيتك، شو جنسية اخوك؟ شو؟ لا شلون صورتي؟ ها؟ صورتي وهاي. ما ادري جوز انا مشتري لعب. انت مشتري. وين بس على كل انا اطلبك علاوي 50. هو وين هو بيته؟ علاوي بيتهم بالحكيم. انا بجرجر. زوري جواد؟ ما هي ما تعرف الدنيا. حبيبي حياك الله، بس ابدا حبيبي شغله اقول لك قبل لا احنا وياك قناة ضحك الشباب، ذيك الكاميرا عندنا مزرعة عندنا نسوي بيك مقلب رمضاني. مشي عليك لو لا؟ ما في شيء. مشي؟ ما قدرت تجيب الولد؟ لا ما فاجئ. ها؟ فاجئ. هسه شو تقول البت لو انت حياك الله حبيبي، حياك الله، الله لا يطلبك العبد. حياك الله عمرك. والصيدين. السلام عليكم. ايه ظلت عليك 25. اللي ما عنده خبره رجع يتمر عليه. اي من يمك. مش بيستون عمو؟ هذا سبيستون عمي. اه. شنو السالفة؟ يعني انت هذا مو شفتك عبال وياه لا. لا هذا سبيستون قبل الجلاطه. شنو عمي هذا؟ ها؟ هذا جوا سبيستون. يعني هسه شنو هي 25 20 جنيه. لا اقول مو انا موجود هنا وين؟ بوز ورا خطيه. حبيبي. ذيك الكاميرا مزروعة هناك نصور بيك. هاي كاميرا خفيه. السلام عليكم. البارحة اشتريت من يمك موطه. ايه اعطيتك 25 وما رجعت الباقي، قلت ما عندي. 25؟ ايه اعطيتك 25 انا وقلت لي ما عندي، الساعة تقريبا ب 12:30. السلام ورحمة الله وبركاته. ما معي 25. لا انا اعطيتك 25 براسها وقلت لي ما عندي. ما ضايع. 25 ما ضايع. اصلا فلوس البارحة ما بين 25. يعني معقول انا كذب عليك لو انا مو الولد البارحة اشتريت موطك؟ ايه واقف يمك؟ ايه. يا ولد. انا جبت سيارة بيكم. إيه. يا ولد. اني؟ ايه اخذ منك موطه لا. ظلت تطلبه فلوس ما شلون ما اتذكر. انا ارجع مثلا. انا ولد ما اعرف ولا تشتغل شنو؟ لا انا البارحة سيارتي هنا طابقه وشفته ظلت فلوس ما شلون. إيه، قلت له قال ما عندي. إيه، صح، إيه، قلت له. من اخذ ست موطات للعالم. اي قال ما عندي وقلت له عمي امر لك باكر. حبيبي انا ارجع هسه. مال تطلبني ما انا اطلب. بس انا شاهد. يا انا اطلب العالم ما انت ما تطلب حبيبي. انا اسافر. انا ما علي، انا. انا ترى هي ما لها قيمه، ال 25 ما لها قيمه، مو عبالك ما لها قيمه، عادي خليها. اذا تقول لي انا ما اخذ من يمك عادي. ما ماخذ. عادي، اذا تقول لي ما اخذ عادي، انا ما لها قيمة نهائيا 25. انا مو عليها، بس انا مسالة حلال وحرام لا اكثر ولا اقل. ليش تظل؟ ولو اعطينا موطه مجانيه. شنو حبيبي؟ موطه مجانيه. ما عندي. يابا ما. خلصت؟ انت شو اسمك؟ براد مال مي؟ شو اسمك؟ ليش؟ غير اريد اعرف اسمك، انا بدي اتخذ اجراء بهذا الموضوع، اقول لاهلي مثلا او فد شيء. يلا هي ما تسوى اخوي، هي على 25. وجهي. يعني اقول للولد انا ها 25. لا هي شنو؟ ليش قلت؟ هي اقول لهم اعطيته 25 وارتكب علي، يقول ما يعني انت على الولد اقول لك هي 25، اعطيك 25 انا وتسعين. يعني ما يخالف، غير اقول لابويا، اقول لاخويا. وين لك حبيبي؟ انا بالخاتشيه. خاتشي؟ ايه. انا اليوم. ها؟ قبل ما انت. انت بيتكم بالخاتشيه؟ ايه. بيتنا بالخاتشيه، بيتنا بالخاتشيه. ايش عليك؟ غير تقول بيت من؟ انت ايش عليك انت؟ انا بن سلمان خضير. على واه. اعطيني ايدك، اعطيني ايدك، اعطيني بوسه. وياك ضحك الشباب. طبعا هذا مقلب رمضاني، ذيك الكاميرا المزروعه من الولد ايش راكبوا عليه؟ ذيك الكاميرا مزروعة دفعوا عليك الولد. هذا مقلب رمضاني، لا مشترين منك احنا. مبدل ولا؟ لا مشترين. ايش بيه؟ لا مشترين من احنا كلها، شو تقول؟ نبث الحلقة ولا نبثها؟ مشت عليك؟ الله يساعدك من عمي. بس البارحة، اول البارحة. لحظه يعني. اول البارحة اشترينا من يمك شامبوات وملابس من برا. من؟ اي من يمك. ايه. وظلنا اطلبك 50,000، قلت لي ما عندي هسه. كانت بوقتها تقريبا الساعة 12، 12 ونص. انا قايل لك ما عندي؟ اي قلت لي ما عندي هسه بالدخل. من اخذت له منين؟ لا منك. هذا العرض تعال. منك ايه. هذا الوجه كان موجود همين. مني ما اخذ؟ ايه. انت ويا ما اخذ؟ انا وعائلتي سوقنا شامبوات. شو اخذت يا سوقنا ملابس. ايه؟ ايه وظليت 50,000 عليك لان اعطيتك بوقت هاني ثلاث خمسينات. شو وقت هذا؟ ايه اعطيتك ثلاث خمسينات، صار حسابك ما اعرف ايش قد تقريبا بقى 50. شو وقت هذا؟ شو وقت؟ لا البارحة انا شفته هم. انت موجود؟ اي موجود. اي. تشتغل وياهم؟ لا ما اشتغل وياكم. ها. والله انا البارحة هنا واقف من قلت لك. انا كنت هنا، انا كنت هنا، شو وقت اجى هذا؟ انا ما شايفه البارحة اصلا، ما اجى البارحة. شنو ما سالفة؟ ايه هذا ما يعني اجى. شنو جاي ابوك؟ جاي ابوك كان؟ انت البارحة ما جاي هنا، شنو السالفة؟ جاي ابوك مثلا؟ انت ما جاي هنا هسه شو تريد؟ انه ما لهم قيمه، خلي يولد ما لهم قيمه، بس انا جاي. شنو قفاص؟ لا عمي قفاص قفاص، يقول لي ما عندي ما اريد. شنو ما عندي ما اريد؟ هسه احكي وياك شو تريد؟ اوقف. بس أنا 50 ظل يمك بس اوقف. 50. بس انا الولد ما اعرفه. انا واقف هنا من البارحة ظل يطبق، قلت له اي قلت له. شو وقت اجى؟ البارحة بالليل اجى. بالليل. الساعة 12 ونص. حتى خمسينات ما عمي اخذ. شنو السالفة؟ لا شنو؟ يعني هذا الكرف كله ماكو خمسينات؟ لا ما لا كرب شنو؟ وين الشغل؟ تاكل على العالم انتم؟ لا مو عندي ضحك على العالم، بس عمي يقول ما اعطيهن فدوه. والله انا ولد ما اعرفه، هاي 50. إيه، قل لي ما أعطيهن. انت يا هم. لا يا مو مسألة. انا ما اقول لك لعد اذا مو انا لا احكي، اذا مو انا لا احكي تقفصون على العالم. يوم مالتك. بعد منو؟ هسه شو تريد انت؟ وشنو من يقفص على العالم حبيبي؟ انت مقفص علي. انا مقفص عليهم. اي والله. لا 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 مو وقف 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 وقف. وقف تعال. بس وقف بس. انا غرم كاميرا. كاميرا خفيه، والله هاي كاميرا خفيه. هكذا ضحك الشباب ولا واسم، هاي كاميرا خفيه موجودة. البيت يا مولي. السلام عليكم. شلونكم عيني؟ خلص عندي. اي النيلي اللي اخذته من يمك. حبيبي بس البارحة، اول البارحة سوقنا من يومكم انا والعائله، السلام ورحمة الله. سوقنا من يومكم انا والعائله. اول البارحه سوقنا من يومكم انا والعائلة وظلينا نطلبكم 50,000، سوقنا من هذا وين النوع. العلاقة مال المحل؟ العلاقة مال المحل وين؟ بالبيت ما جبتها وياي. شنو؟ بس سوقوه مرة. ظليت اطلبك 50، سوقنا انا والعائله، جينا الساعة 12 ونص بالليل وسوقنا وقلت ما عندي بالدخل ارجع لك. ليش ما اي نفس هذا. ليش؟ دخل خير من الله وعندنا موجود، ليش ما؟ وانت ما ليش تطلب 50؟ هو سوقت من يمك وطيتك ثلاث خمسينات. شنو قفاص؟ طيتك ثلاث خمسينات، حسابك وين ايش قد؟ هنا بمحل. الوالد وياكم يشتغل؟ ولا اول مرة شافك. الوالد يشتغل وياكم؟ البارحة انا هم هنا موجود. اول مرة شافك انا. لحظة لحظة. ما شايف الولد والله. وانا اصلا انا ما اعرف. وين؟ الوالد ما يشتغل وياكم؟ لا ما اشتغل. الولد ما شافك ولا يوم اشوفك. الوالد يشتغل وياكم ولا ما يشتغل؟ لا مو وياي لا. ليش تعرفه تعرفه؟ لا ما اعرفه، انا عبالي يشتغل وياكم ما ادري. ها؟ انا عبالي يشتغل وياكم. انت 50 انا والله كلمة حق. مو طيب. لا سوي بدك. انت موجود. لا. لا مو عركه، هي مو عركة حبيبي، مو عركه، انا ما جاي اتعارك، ما جاي اتعارك. شنو؟ انا ما جاي اتعارك. شنو 50 ما شنو؟ ظليت اطلبك، ظلت إيه. 50,000. قلت عندك لي اثبات، عندك اثبات انت؟ انا موجود. انا ما عندي اثبات، هنا ما لهن. انا موجود. انا ما شايفه. هو شو المشهد؟ هنا ما لهن قيمه، ما لهن قيمة حبيبي، ما لهن قيمه. حبيبي ما لهن 50 قيمة. مال شنو 50؟ ظليت اعطيتك ثلاث خمسينات، اي ثلاث خمسينات اعطيتك، ما ادري ايش صار حسابك. بينات العباس. حبيبي ما لهن قيمه، شنو قفاصه؟ حبيبي. انت قفاص والله. انت اذا محتاج فلوس انطيك. لا ما لهن قيمه، هنا ما يستوجب. هذا ما لهن قيمة، ما لهن قيمة. ها؟ نفس عليه والله. لا مو لا لا حبيبي، لا بس لا. كاميرا خفيف، عوض كاميرا خفيف.